السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم وصفتنا أكتر من رائعة، وصفة جدا مميزة وسهلة ولذيذة. اليوم حنعمل كوكيز الشوكولا بالمقلاية أو التشو كوكيز. وصفة سهلة من دون بيض من دون فرن، بمكونات متوفرة عنا. ما حتصدقوا إنه الطعمة حتطلع معكم بالمقلاية من دون فرن بهالشكل اللذيذ. يلا نبلش بالفيديو. أول شي بالوعاء يلي بدنا نشتغل فيه منحط نصف كوب من الزبدة بحرارة الغرفة. لازم الزبدة تكون لينة منيح، مثل ما شايفين هيك عم مسدها، لازم تكون لينة منيح معنا كرمال نخلطها بعدين مع السكر البودرة. وهلأ ضفت عليها كمان نصف كوب من السكر البودرة الناعم، لازم يكون منخول قبل ما نضيفه كرمال ينخلط معنا بشكل أسهل ويعطينا قوام كريمي ومتجانس أكتر. فإذا أول شي خلطنا نصف كوب من الزبدة بحرارة الغرفة مع نصف كوب من السكر البودرة الناعم المنخول حتى يصيروا عنا بقوام كريمي. نرجع منضيف عليهم هلأ كوب من الطحين أو الدقيق المنخول زائد ملعقة كبيرة من الطحين أو الدقيق المنخول. ما منضيفهم دفعة واحدة، منضيفهم على دفعتين ومنخلط. يعني كمية الطحين اللي عم نستعملها هي كوب كبير زائد ملعقة كبيرة زيادة على الكوب. مثل ما قلنا بنضيفهم على دفعتين أو 3 دفعات. أول شي بنخلط بالملعقة، نرجع بعدين بس نحس إنه صار لازم نخلط بإيدينا بنشيل الملعقة وبنبلش نجمع العجينة على بعضها بإيدينا. كتير سهلة، دغري بتخلص معنا وما بدها أي وقت. دغري حتلاحظوا إنها كمشت على بعضها وصارت بالقوام المطلوب. بعد ما وصلت لهيدا القوام حضيف عليها ملعقة كبيرة كاكاو بودرة غير محلى، وبنخلط الكاكاو مع العجينة بهيدا الشكل حتى يمتزجوا بشكل كامل. لازم بهيدي الوصفة السكر البودرة والطحين ننخلن قبل ما نبلش بالوصفة حتى يطلع معنا هيك القوام خفيف من جوا وما يطلع فيه تكتلات كبيرة. واكيد حاكتب لكم الوصفة مع كل الملاحظات بصندوق الوصف اسفل الفيديو حتى ترجعوا له بس تطبقوا. بس نوصل لهيدا القوام منوقف. هيدا القوام ممتاز، عم تكمش معنا، ما عم تلزق بايدنا، منا رخوة ومنا ناشفة. واخر خطوة اختيارية فيكم ما تضيفوها اذا بدكم. حضيف من 3 ل 4 ملاعق كبار من حبيبات الشوكولا. بس اكيد حبيبات الشوكولا بيضيفولنا طعم الشوكولا اللذيذ، خاصة للي بيحب طعم الشوكولا واضح بالحلويات. وفيكن اكيد اذا ما عندكن الحبيبات تستعملوا اي نوع شوكولا عندكن، بتقطعوه قطع صغيرة وبتحطوه بنفس الشكل. هلا حغلف عليها، نقلتها على وعاء اصغر، حغلف عليها وححطها بالبراد مش الفريزر لمدة 15 دقيقة حتى شوي تكمش الزبدة على بعضها وما تكون كتير رخوة بايدينا. ممكن تحتاجوا شوي أكتر من 15 دقيقة، المهم على النظر. انتو بس تحسوها بردت شوي وصارت منيحة بإيدينا بيكون كافي الوقت. نحن ما بدنا اياها تكون كتير دافية لأنه بإيدينا حتصير دافية أكتر وحتصير رخوة أكتر. هيدا القوام ممتاز حتى نبلش نشتغل فيه. في حال تركتوها أكتر بالبراد وشدت كتير معكن والزبدة كتير بردت، تتركوها شوي بحرارة الغرفة حتى تصير قطرة وتصيروا قادرين تشتغلوا فيها بإيديكم بشكل مريح. هلا بدنا نكور قطع الكوكيز. منشيل كل قطعة بهيدا الشكل، منكورها، منرجع منشد عليها شوي حتى تاخد شكل الكوكيز. منحاول انه كلهم يكونوا نفس الحجم. انا ما عملتن قطع كبيرة، عملتن قطع صغيرة ميلة للحجم الوسط، هيك بتستوي معنا بشكل اسرع كمان. هيك بهيدا الشكل منكمل على كل القطع حتى يخلصوا معنا. شايفين شو فوائد ان نبرد شوي العجينة اللي عم نشتغل فيها؟ منا رخوة ومتماسكة على بعضها وكتير بتريحنا بالشغل. هلأ المقلية اللي بدنا نشتغل عليها بنمسحها مسحة صغيرة بالزيت النباتي. وهلأ فوق الزيت النباتي ححط ورقة زبدة قصيتها على قد المقلاية، حطينا تحتها زيت نباتي لأنه ورق الزبدة بيلزق بسهولة بيصير على الزيت النباتي وما بيعذبنا وما بيكون في فراغات هوا. وفوق ورقة الزبدة كمان مسحة صغيرة من الزيت. ما تكتروا كتير، بس هيك مسحات بسيطة فوق ورقة الزبدة. بنحط مسحة صغيرة بتساعدنا أكتر بإنهم ما يلزقوا، بإنهم ياخدوا شكل أحسن على الورق. هلأ بنحط قطع الكوكيز على المقلاية. أهم نقطة هون إنه بدنا إياهم يكونوا شوي متباعدين، ما منلزقهم بين بعضهم. هلأ حتشوفوا كيف بس نحطهم على المقلاية وبس يمرق عليهم وقت حينفشوا أكتر وحياخدوا حجم أكبر. مشان هيك لازم نخليهم متباعدين حتى ما يصيروا ملزقين ببعضهم.
وهلأ آخر خطوة منحط حبيبات الشوكولا على الوجه، هيك كمان بيعطونا شكل الكوكيز بشكل أكتر والطعم كمان بيكون أحلى. هلأ منحط المقلاية على النار على العين الصغيرة، النار بتكون هادية كتير وعلى أصغر عين مثل ما قلنا. ضروري يكون في غطا منسكر على المقلاية وبنتركها 10 دقايق ل15 دقيقة. إذا حسيتوا في شوية مي على الغطا بتشيلوا الغطا دغري، بتمسحوا المي وبترجعوا الغطا عليها أثناء وضعها على النار. هلأ بنتركها حتى تجمد شوي لأنه حتكون طرية من فوق، ما بنضقرها هي وسخنة. حأعمل كمان الفوج التاني، شايفين ما شاء الله بيعطينا عدد قطع منيح بكوب طحين واحد. وهلأ بعد ما تركتهم تقريبا 10 دقايق مسكوا شوي على بعضهم، لأنه أول ما نطلعهم من على النار دغري بيكونوا طرايا، وإذا مسكناهم بإيدينا بيفرطوا، فلازم نتركهم شوي حتى شوي يجمدوا على بعضهم يتماسكوا. شايفين كيف متماسكين، كيف اخدين قوام كتير حلو ومستويين من جوا بشكل كامل وبشكل رائع. ما حدا حيخطرله ابدا انكم عملتوا هالكوكيز الطيبين بالمقلاية من دون فرن ومن دون بيض ومن دون مكونات معقدة، وبدقايق جهزتوا العجينة. كتير عجينة سهلة، كتير طعم لذيذ. شايفين من جوا كيف قوامها ممتاز، طرية بتدوب بالتم. عن جد وصفة جدا رائعة وكتير كتير بنصحكم تجربوها. هيك بنكون خلصنا الفيديو لليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. صحتين وهنا.